السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. عشاء خفيف على السريع كده. لا رز بقى ولا طبيخ ولا قلنا نعمل اي حاجة النهاردة. بطاطس محمرة، جبنة قريش على شوية زيت، بيض مقلي، وكنا طبعا قالين فلفل مع بعض هنحطه برضه، واللي عندنا في التلاجة هنحطه مش هنعمل اي حاجة تاني معاه. تعالوا تعشوا معانا. صلوا على النبي يا جماعة، واعملوا طبعا القناة وتصليك وابتدي تعليق حلو كده. الواحد صاحي اصلا مش هيلوش نفسي يعمل اي حاجة. اللي عنده عيال يا جماعة زي كده يرد عليا ويقول في تعليقات: العيال ما بتذاكرش خالص، العيال لسه طالعين من رمضان في العيد، لسه في الهيصة بتاعة رمضان والعيد، ولا كأن في امتحان بعد شهر، ولا كأن في تقييمات شغالة، ولا كأن في أي حاجة. أنا معرفش الصراحة في إيه، يعني أنا طول النهار تقريبا بنقول ذاكروا. لسه في طاقة برود عند العيال، رغم إن هم كانوا واعديني إن هم بعد رمضان والعيد إن شاء الله هنذاكر. ولا حد عمل أي حاجة، هم لسه في رمضان والعيد زي ما هم ما طلعوش منه. ده بجد الموضوع بقى زاد عن حده جامد يعني. انا مش عارفه العيال دي هتروح الامتحان تعمل ايه. لحد حالا لسه قاعدين، معرفش هم قاعدين بيعملوا ايه. ربنا بقى يعديها على خير، لان الواحد الصراحه بقى على اعصابه. وفي اللي في شهاده وفي اللي، يعني انا ما شاء الله عندي 2 شهاده يعتبر، وبرضه ولا كأن في حاجه، قاعدين عادي جدا. مش عارفه هيلحقوا يلموا المنهج كله امتى في الشهر ده؟ معقول؟ ما اعرفش. مشكلة اصلا ان ما عندهمش نية. يعني النية لسه اصلا هم يعني لحد حالا ما تعقدتش عشان هم يقوموا يذاكروا اصلا. مشكلة ان الترم جاي ورمضان جاي في نص الترم، والعيال وردة فلة بيضة، لسه في نفس اليغمة اللي هم فيها مطلعوش منها. لا ودخلنا بقى كمان احنا، مشكلة ان قعدوا كمان بقى بيتكلموا على العيد الكبير. يعني دخلنا بقى في العيد الكبير، بقى هنجيب لبس في العيد الكبير ايه؟ كأن العيد الكبير ده خلاص بقى له يومين 3، مفيش امتحانات، محدش بيفكر في حاجة غير في العيد الكبير. العيال كلها، يعني انا ما شاء الله معايا 4، الاربعه نفس الكلام. ربنا يا رب يسترها ويعدها على خير ويهدلنا اولادنا جميعا يا رب العالمين. الاولاد كده يا جماعه يكتبوا في التعليم. تعالوا بقى تعشوا معانا، يلا عشاء خفيف كده، حاجه على قد الايد كده، بس ايه، على السريع يعني.